لمتابعة أحداث شوط المباراة الثاني من لقاء فريقي أربيل والكهرباء هنا لختام الجولة الأولى من منافسات دوري نجوم العراق موسم 26-27 في فرنسا وحريري، حيث المتعة والإثارة والشغف والمنافسة والتحدي تجتمع كل هذه العوامل لتقدم لنا مباراة ومواجهة رائعة من خلالها فريق نادي أربيل يقدم أفضل العروض في فصلها الأول، متقدما بثنائية نظيفة. وقع على الهدف الأول في الدقيقة 23 اللاعب ميلين ناثا البرازيلي، ثم أعقبه هدف المباراة الثاني بعد دقائق في الدقيقة 28 عن طريق اللاعب آكو حزير، ليتقدم بثاني الأهداف لمصلحة فريق نادي أربيل، متقدما ومسيطرا بالنتيجة والأداء على أحداث هذه المواجهة في هذه الموقعة. لحظات وتنطلق صافرة حكم المباراة الدكتور أحمد كاظم معلنة عن انطلاقة شوط المباراة الثاني بين الكهرباء ومستضيفه أربيل هنا على ملعب فرنسا وحريري. سادتي الكرام والمتابعين، وسط أجواء فيها من السعادة والتفاؤل الكبيرين في هذه المدرجات، وأيضا في ملعب المباراة على المستوى الفني والتكتيكي، ففريق نادي أربيل يقدم أفضل العروض ويقدم مستويات رائعة بقيادة المدرب لؤي صلاح. إذا لحظات ونعود إلى فصل المباراة الثاني بصافرة الدكتور الدوري أحمد كاظم قاضي هذه الموقعة، بينما كريستوفر جون وميلين ناثا الثنائي الذي يمثل كلمة السر في هذه المواجهة، تأثير كبير لهذا الثنائي في هذه المباراة. إذا سادتي الكرام والمتابعين، لحظات وتنطلق صافرة حكم المباراة، ها قد انطلقت معلنة عن انطلاقة شوط المباراة الثاني في هذه اللحظات بين نادي أربيل والكهرباء في ختام الجولة الأولى من دوري نجوم العراق الموسم الكروي الجديد 26-27. على اليسار دييغو سانتوس، والتمرير عن طريق اللاعب سجاد خليل. علي مهدي، تمرير باتجاه اللاعب عباس قاسم، بعد ذلك التمرير على الجهة اليمين، تمرير واستسليم واستلام ومتابعة والتحام في وسط الميدان، استعادة من جانب اللاعب روبن أكوا، استعادة علي مهدي إلى الخلف عند القائد لعباس قاسم، سنوات مميزة لعباس قاسم مع فريق نادي الزوراء. تمرير على اليمين، عملية الاستلام والتقدم إلى الأمام، محاولة دخول، مراوغة، تصويبة، الاعتراض والتصدي لا زالت عن طريق اللاعب أحمد عايد. عادت من جديد لهجوم فريق نادي أربيل، الهجوم والمحاولة، ولكن مبالغة بالسرعة من جانب اللاعب ميلين من جديد. ناتا يحاول عودة لمصلحة اللاعب إبراهيم بايش، تمريرة خاطئة. كثيرة هي الأسماء في هذا اللقاء توجت بلقب الدوري: علي مهدي، عباس قاسم، سرهنج محسن، المدرب لؤي صلاح، أيضا إبراهيم بايش، أمام طارق وإبراهيم بايش، ثنائي في القوة الجوية سابقا، مثل ثنائي مميز مع الصقور على مستوى الحضور الآسيوي وأيضا الحضور المحلي. سرهنج محسن يسيطر على الأمور، عودة من جديد، متابعة من جانب أول بيريكس من جديد، وصلت في وسط الميدان لعناصر فريق نادي الكهرباء في وسط الملعب عن طريق اللاعب ثامر الصالحي. ثامر إلى الأمام، تمرير باتجاه روبن إكوا عن طريق علي مهدي من جديد في وسط الملعب، عودة للخلف تصل لثامر الصالحي من جديد. ثامر الصالحي موسم ماضي رائع قدم ثامر مع فريق نادي ديالا. كرة من جديد تحولت إلى خارج أرضية الملعب،
عودة في وسط الميدان لفريق نادي الكهرباء، اعتراض للكرة الماضية، عودة رمية جانبية تلعب سريعا على اليمين، محاولة متابعة، الله الله الله، ذكية ورائعة من جانب عناصر الكهرباء، ولكن من هناك سرهنج يتصدى ويمنع هذا الجمال من الاكتمال، يتألق ويتصدى في كرة رائعة لعبت بسرعة وبانفراد من جانب لوكاس سانتوس البرازيلي والوافد الجديد إلى فصل المباراة الثاني. ولكن سرهن هي مباراة الجميع يقدم بها بالعلامة الكاملة أفضل العروض من سرهنج وصولا إلى حضور أول للبرازيلي اللاعب ميلين ناثا. تصدي رائع، تصدي رائع من جانب سرهنج محسن، يتألق المخضرم والحرس القديم لفريق نادي أربيل، سنوات من التألق، سنوات من الإبداع. كرة في وسط الملعب، عنصر الخبرة، يمتلك الرؤية أيضا وهدوء أعصاب في الأوقات الصعبة. تحدث عن الحارس سرهنج محسن وروح القائد التي تعود هنا في ملعب فرانسيو حريري. عودة من جديد على اليسار كريستوفر جون إلى خارج أرضية الملعب. 4 ألقاب لفريق نادي أربيل، 4 ألقاب للإمبراطور في دوري النجوم. اللقب الأول بقيادة المدرب أكرم سلمان 2006-2007 على حساب القوة الجوية بهدف أحمد صلاح، ثم في الموسم التالي موسم 2007-2008 ولكن بقيادة أبو العقل ثائر أحمد توج أيضا، ولكن هذه المرة على الزوراء بهدف أحمد صلاح. ثم الموسم الثالث على التوالي 2008-2009 بقيادة أيضا المدرب ثائر أحمد وبركلات الترجيح على حساب نادي النجف، واللقب الأخير بقيادة المدرب السوري نزار محروس ب83 نقطة في موسم 2011-2012. عودة من جديد، يسعى فريق نادي أربيل بعد غياب طويل لفريق عن منصات التتويج. اليوم هو يظهر بظهور مميز، وأيضا استفاد من ظهوره المميز في الموسم الماضي وحصد مقعدا رفقة نادي الزوراء في بطولة دوري أبطال الخليج. دوري أبطال الخليج بعد زيادة عدد المقاعد إلى 12 مقعد للأندية. من جديد لثامر الصالحي، ثامر الصالحي قادم من نادي ديالى، مثل نادي أبو سليم في ليبيا، وأيضا فريق نادي اتحاد تطاوين، وأيضا محيط قرقنة ونادي الصفاقسي أيضا من أقطاب الكرة التونسية. عودة للأمام، محاولة على اليمين، استلام وتقدم عرضية، متابعة غابت من جانب اللاعب دييغو، وحضر السرهنج متابعا للكرة الماضية. مراوغة وتقدم للأمام، تلقى سريعة عن طريق اللاعب إيفياني ينطلق إيفياني، يخترق إيفياني، يعرقل، يوقف بطريقة غير مشروعة ويعرقل في هذه اللحظات بعد انطلاقة سريعة قوية من جانب اللاعب إيفياني. تقدم بسرعة للاعب إيفياني، يقطع شوط طويل بالكرة الماضية بانطلاقة فردية ومهارة فردية لإيفياني، ولكن في النهاية يعرقل ويسقط. النجم النيجيري، كرة للأمام تحولت لفريق نادي الكهرباء. لاعب إيفياني قادم من نادي ويلي نيكتون النيوزيلندي. كرة للأمام، محاولة متابعة خطيرة، الدخول، المحاولة، الله، ولكن لم تكتمل لمسة أحمد عايد الذي كاد أن يبصم على أول أهداف الكهرباء في لحظات وفي دقائق يحتاج بها أحمد أو حسن أحمد، وأيضا لكي يبصم على ظهور الأول بعد تتويجه بجائزة اللاعب الواعد. كرة رائعة وذكية، ولكن احتاجت إلى القليل من الدقة،
تجاوزت ومرت إلى خارج أرضية الملعب. عودة من جديد لصالح فريق نادي الكهرباء. استعادة في وسط الميدان، فقدان للكرة، تقدم إيفياني يحاول إيفياني، ولكن ثامر الصالحي من جديد. أكو حزير إلى الأمام، يحاول ويتقدم، ينتظر ويعود، يحاول ويمرر أمامية الكرة يفتقدها عناصر فريق نادي الكهرباء. عودة من جديد لأربيل، لفريق نادي أربيل مجددا. تصل الكرة للأمام، محاولة ومتابعة على اليسار، المحاولة والتقدم، ولكن إبراهيم بايش وصافرة وخطأ لفريق نادي أربيل. لفريق نادي الكهرباء إبراهيم بايش، التتويج بلقب الدوري مع الزوراء مرة 2017 2018 والسوبر مرة 2017، ثم الانتقال وفي سنوات التوهج والعطاء كانت مع فريق نادي القوة الجوية. التتويج بلقب الدوري مرة، بلقب بطولة الكأس مرتين، وبطولة دوري أبطال آسيا المستوى الثاني مرة واحدة. على المستوى الفردي أفضل لاعب في كأس الخليج 2023 خليجي 25، وأيضا هداف البطولة. في ذات البطولة، وأيضا أفضل لاعب في العراق لعام 2023. عودة من جديد تصل لمصلحة عناصر فريق نادي أربيل إلى الأمام، تلعب على جهة اليمين، عملية الاستعادة والتقدم إلى الأمام، تمريرة سلام، محاولة على جهة اليمين، ولكن استعادة من جانب الدفاع. تصل الكرة من جديد، محاولة إيفياني من جديد، ومهارات الفردية ومهارات الفنية. عودة للأمام عن طريق أحمد عايد الذي يحاول المعاودة من جديد إلى مرمى المنافسين، ولكن تحولت بمتابعة من جانب اللاعب إينونغا الكونغولي من جديد. تعود الكرة لمصلحة اللاعب علي مهدي، تمريرة خاطئة، استعادة قطعة الكرة هذا في وسط الملعب. تصل الكرة من جديد لفائدة فريق نادي الكهرباء لثامر الصالحي يتقدم الصالحي، والعودة لعباس قاسم عن طريق القائد. العودة من جديد في وسط الملعب، الاستلام والاستعادة والقطع للكرة الماضية. عودة لمصلحة ياكو لهمام طارق إلى الأمام، يلعبها خاطئة، استعادة من جديد. تصل الكرة من جديد لفريق نادي الكهرباء. عودة إلى الأمام، محاولة وتمرير، ولكن تمريرة خاطئة. تجد المتابعة من جانب الحارس أمجد رحيم في ثاني الفترات يمثل فيها فريق نادي الكهرباء. أمجد رحيم الفترة الأولى موسم 24 25 بعد الانتقال إلى النجف ثم نفط ميسان. الانطلاق كان من نادي الميناء ثم الشرطة، القوة الجوية، الطلبة، النفط، النجف، نفط ميسان وكهرباء. مثل أقطاب الكرة العراقية عمر 30. الحارس أمجد رحيم من أفضل الحراس في دورينا، بطاقة صفراء للاعب دييغو سانتوس يتحصل عليها البرازيلي مهاجم فريق نادي الكهرباء. أحمد عايد، تمريرة للأمام سجاد خليل، عودة من جديد عن طريق اللاعب ثامر الصالحي، تلعب الكرة إلى الأمام، متابعة تأتي من جانب الدفاع. تصل الكرة من جديد بالراس على اليمين، محاولة إيفياني، ولكن سجاد خليل والصراع. سجاد يتفوق، يتحصل على مخالفة في هذه اللحظات لمصلحة نادي الكهرباء. تلعب إلى الأمام، أحمد عايد من هناك يمرر لسجاد خليل من جديد، ثامر الصالحي وأحمد عايد، ونقلات مستمرة حتى الآن لفريق نادي الكهرباء بقيادة المدرب حسن أحمد. سنوات مميزة عاشها حسن أحمد مع نادي الكهرباء من قبل، أيضا في موسم 2009 وحتى عام 2014. عودة من جديد على اليسار، تمريرة محاولة عن طريق سجاد خليل، والتمرير، استلام، محاولة، أحمد عايد، عرضية، متابعة، ولكنها لا خارج أرضية الملعب. هذه ليس الفترة الأولى
لحسن أحمد التي يدير ويقود بها فريق نادي الكهرباء. سبقتها تجربة من 2009 وحتى عام 2014، بينما المدرب من هناك لؤي صلاح، والقادم من تدريب نادي الزوراء، قادم من تدريب نادي الزوراء، حصد المركز الموسم الماضي، مركز لفريق نادي الزوراء، يسعى من خلال نوارس المنافسة وبقوة في دوري أبطال الخليج. انطلاقة مرتدة، همام طارق، تمريرة خاطئة ومتأخرة وبطيئة، عملية الاستعادة، سقوط هناك للاعب همام طارق متأثرا وشاكيا من إصابة تمريرة، عملية الاستلام، تقدم إلى الأمام، محاولة من جانب سانتوس لوكاس، وفي النهاية عودة لعرقلة همام طارق للمكان الذي يسقط فيه اللاعب همام طارق شاكيا من إصابة، متألما. – 29 لقاء جمع الفريقين تاريخيا في دور النجوم. سيطر لفريق نادي أربيل ب 16 انتصار، بينما فريق نادي الكهرباء حقق الانتصار ب4 مناسبات فقط، وسيطر التعادل على 9 لقاءات بين الفريقين. الغلبة والسيطرة لفريق نادي أربيل بالنتيجة والأداء حتى الآن، وأيضا تاريخيا بالأرقام والإحصائيات. همام طارق والسقوط في الكرة الماضية، تدخل للفريق الطبي لتقديم الإسعاف اللازم والخدمات اللازمة لهمام طارق. ألف سلامة للاعب همام طارق، يشكو من إصابة همام في هذه اللحظات. هذا أبرز الأسماء في صفوف فريق نادي أربيل، كثيرة هي الألقاب والمحطات في مشوار همام طارق. وصافة كأس الخليج على مستوى طبعا مع المنتخب الوطني العراقي، وصافة كأس الخليج 2013، المركز الرابع في كأس آسيا 2015 أيضا، وصيف بطولة اتحاد غرب آسيا لكرة القدم 2019، بطولة آسيا تحت 19 عام 2012 حصد الوصافة، وأيضا المركز الرابع في كأس العالم 2013، والفوز ببطولة آسيا تحت 22 عام في سنة 2013. هذه أبرز ألقاب همام طارق على المستوى الدولي، والظهور المميز مع أسود الرافدين، أيضا الظهور على مستوى الأندية في دور النجوم، كان مع فريق نادي القوة الجوية لقب، الفوز باللقب مرتين مع الصقور، والكأس مرتين أيضا، ودوري أبطال آسيا المستوى الثاني مرتين، ناهيك عن الألقاب مع شباب الأهلي في مشواره الاحترافي في الملاعب الإماراتية، من بطولة الدوري ومن دوري أدنوك وأيضا كأس السوبر. أيضا قادم من هناك إبراهيم بايش، قادم من تجارب في دوري أدنوك مع فريق نادي الظفرة في الإمارات، وأيضا دوري روشن مع فريق نادي الرياض السعودي. عودة من جديد على اليسار، تقدم إلى الأمام، أحمد عايد، عملية المسك في الكرة الماضية والعرقلة والصافرة لمصلحة فريق نادي الكهرباء، خطأ لمصلحة الكهرباء، خطأ لمصلحة الكهرباء في هذه اللحظات، يرتكب إيفياني. عودة من جديد، ترسل عالية، متابعة من جانب الدفاع، تعود في وسط الميدان، كريستوفر جون، كريستوفر يحاول ويعود في المنتصف، كريستوفر جون من جديد، وصلت لنادي أربيل الذي يقوم بإجراء التغييرات حتى الآن. مدرب لؤي صلاح في بداية وانطلاقة قوية للمدرب لؤي صلاح في محطته الجديدة،
محطة جديدة للمدرب لؤي صلاح. عودة من جديد، تقدم إلى الأمام، ولكن عند حارس المرمى تصل الكرة سهلة في هذه اللحظات. عودة من جديد، حسن رائد يشارك بديلا لهمان طارق الذي يغادر ويترك أرضية الملعب مرغما. تغيير اضطراري بعد مغادرة همان طارق سيؤثر بالتأكيد. غياب همان طارق في هذه اللحظات. محاولة السقوط والنهوض من جديد والعرضية، ولكن متابعة من جديد على جهة اليمين. كريستوفر جون، كريستوفر إلى خارج أرضية الملعب. رمية جانبية يتركها لحسن رائد، أيضا الوافد الجديد حسن رائد. لدينا اسم من الأسماء التي توجت بلقب الدوري. عودة من جديد، إذن حضور في قائمة الفريقين لأبرز الأسماء التي مثلت الأندية، توجت مع الأندية بدور النجوم. هي مباراة للنجوم أيضا، مباراة قوية، مباراة مثيرة. حتى الآن فريق نادي كهرباء لا يستسلم، يحاول يتقدم إلى الأمام بمحاولة لا زالت مستمرة في المنتصف. لاعب حسين نجم الوافد الجديد بديلا للاعب ندياي، وايضا لوكاس شارك بديلا لمهند عبد الرحيم. امير اياد بديلا لحميد علي، ايضا 3 تغييرات نعم حتى الان اجراها السيد حسن احمد. عوده من جديد على جهه اليمين، بينما فريق نادي اربيل فقط تغيير واحد. اصر المدرب لؤي صلاح على الاحتفاظ بنفس القائمه بنفس الاسماء والعناصر، ولكن كان التغيير الوحيد هو تغيير اضطراري بمغادرة همام طارق مصابا. عودة من جديد على اليسار، محاولة مجددا تصل عن طريق اللاعب علي مهدي. علي مهدي تصل الكرة من جديد، تمريرة على اليمين وصلت ونقلت ولا زالت بحوزة فريق نادي الكهرباء. السقوط والصافرة تأتي معلنة عن وجود مخالفة لمصلحة فريق نادي الكهرباء. أمير أياد الوافد الجديد يتحصل على مخالفة. هذه كرة أمير وسقوط أمير في اللقطة الماضية. اللاعب القادم من فريق نادي الغراف، 25 سنة لهذا اللاعب، من الإضافات القوية في صفوف نادي كهرباء في هذا الموسم. ترسل عالية، محاولة خطيرة بالراس، تدخل وإبعاد، تدخل وإبعاد من جانب اللاعب أول بيريكس. عودة ومن هنا كونتراتاك سريع وانطلاقة سريعة، ولكن أمجد رحيم كان في المكان السليم والمتابعة للكرات الماضية. عودة من جديد، محاولة تقدم إلى الأمام. حسين نجم، حسين إلى الأمام، حسين يتقدم يحاول يتفوق، ولكن أكو حزير وصافرة. والعودة للخطأ الأول والعرقلة الأولى التي سقط وتعثر من خلالها اللاعب حسين نجم. حسين نجم من هناك بتقدم في الكرة الماضية يتحصل على مخالفة بعد سيطرة فردية على الكرة الماضية. هذا هو اكو حزير صاحب الهدف الثاني والاخير في هذه المباراة حتى الآن. في الدقيقة 28 الهدف الرائع والأجمل حتى الآن. عرضية، محاولة من هناك بالراس تتخلص، لا زالت من هناك الإبعاد يأتي من جانب كريستوفر جون والصافرة. أيضا هناك سقوط مزدوج في منطقة جزاء لدى فريق نادي أربيل. أيضا يشكو من إصابة اللاعب عباس قاسم، وأيضا اللاعب أوليبريكس اللاعب الليتواني يتعرض لإصابة أيضا وصدام ثلاثي.
أول لقاء جمع الفريقين تاريخيا موسم 2008-2009، وهو الموسم الذي شهد تتويج فريق نادي أربيل بثالث ألقاب على التوالي والثالث تاريخيا. اللقاء الأول جمع بين الفريقين في 21 نوفمبر 2008 في الجولة الرابعة. فاز أربيل ب3 أهداف مقابل هدف وحيد. سجل لأربيل مسلم مبارك وأحمد صلاح وعلي منصور، وسجل هدف نادي الكهرباء الوحيد اللاعب علي غامل. أول تعادل أو أول فوز للكهرباء جاء بعد 5 مباريات من 4 انتصارات لأربيل وتعادل. حقق الكهرباء فوز الأول موسم 2009-2010 في 20 آب 2010 بهدف اللاعب نبيل صباح. تغييرين بدفعة واحدة للمدرب لؤي صلاح. اللاعب علي صادق من هناك قادم من نادي ديالا قائد المنتخب الأولمبي يسعد للمشاركة في هذه اللحظات رفقة اللاعب محمد خالد. أيضا علي صادق يستعد للمشاركة في هذه اللحظات، يستعد البديل الثاني، ويستعد المدرب لؤي صلاح في 20 دقيقة متبقية على نهاية الوقت الأصلي، يستعد لإجراء تغييرين بدفعة واحدة. بدفعة واحدة إذن يشارك لاعب علي صادق محمود مثل الزوراء والكرخ وديالا. 23 سنة لهذا اللاعب قائد المنتخب الأولمبي. عودة من جديد على اليسار، عودة لآكو حزير. آكو صاحب الهدف الرائع وجميل الثاني. انطلاقة كريستوفر جون ينطلق يحاول يدخل عرضية خطيرة ولكنها مرت خطيرة من جانب إيفياني. عودة للأمام، متابعة من جديد. حسين نجم يحاول، حسين نجم يتفوق يتقدم من أمام اللاعب ميلو واللاعب محمد حسين. هذا هو محمد حسين يرتكب الخطأ في الكرة الماضية. اللاعب محمد حسين خطأ في اللقطة الماضية. محمد الطائي قادم من نادي القرمة، سنوات مميزة في الملاعب الأسترالية مع نادي سيدني ويندرز والملاعب النيوزيلندية مع نادي ويلي نيكتون فينيكس وأيضا نيوكاسل جيتس. إذن يغادر ميليناثا صاحب الهدف الأول، النجم البرازيلي القادم بقوة في دور النجوم، صاحب أول أهداف الإمبراطور هذا الموسم، يسدد على طريقة الإمبراطور أدريانو نجم الكرة البرازيلية والنيراتزوري أنتر السابق. عودة من جديد، تمريرة في وسط الملعب، انطلاقة للأمام من جانب اللاعب سجاد خليل. سجاد يحاول، سجاد والعرضية، متابعة من جانب الدفاع. عودة من جديد، لا زالت قائمة عملية التمرير وإلى الأمام. آكو حزير يحتفظ بها، يمرر، يغير في المسار الهجومي إلى الأمام. تمريرات لا زالت ولكن في النهاية بعيدة على اللاعب كريستوفر جون إلى خارج أرضية الملعب، تحولت إلى رمية جانبية. يغادر أيضا إبراهيم بايش ويشارك علي صادق محمود. تعود الكرة في منتصف الملعب من جديد، محاولة ومتابعة لا زالت قائمة. الاستلام والتقدم والتمرير مع محمد خالد بأول لمسات. محمد خالد من جديد يمرر ويستلم ويسلم في الكرة الماضية. محمد خالد كوفي قادم من نادي الكرخ، أيضا سنوات رائعة مع القاسم الذي هبط في الموسم الماضي. تعود الكرة من جديد، تمرير، الاستلام، محاولة تمرير أمامية لمصلحة نادي أربيل خطيرة ولكن عند حارس المرمى، في النهاية تستقر وتنتهي عند أمجد رحيم. أمجد، تمريرة أمامية، تصل الكرة من جديد
عند أمجد رحيم، بينما الأفراح تزين مدرجات ملعب فرانسي وحريري، والهتافات التي تنطلق من حناجر المناصرين والعاشقين لفريق نادي أربيل. جماهير متفائلة بأداء الفريق الذي قدم في هذا اليوم. جماهير تتأمل العودة إلى مسار البطولات والعودة إلى منصات التتويج. فريق نادي أربيل آخر الألقاب 2011-2012 بقيادة المدرب السوري نزار محروس ب83 نقطة، حصل من خلالها الدوري الرابع له والأخير. عودة من جديد عن طريق فريق نادي الكهرباء في مناطق الدفاعية، تمرير على جهة اليمين، الاستلام ثامر أو عباس قاسم هو الذي يمرر في الكرة الماضية. متابعة من جانب الدفاع، تصل الكرة من جديد، متابعة على خط التماس، صراع لا زال مستمر. تمرير محمد الطائي إلى الأمام، محمد والاستلام، محمد والانتظار، محمد والتمرير والتغيير أيضا. إيلونغا على اليسار، وصلت الكرة، متابعة من جانب الدفاع، متابعة من جانب دفاعات فريق نادي الكهرباء، وعند حارس المرمى أمجد رحيم. في وسط الملعب تصل الكرة من جديد، استعادة، السيطرة، اكو حزير، مباراة تاريخية لاكو، مرور عبور من جانب علي صادق ولكن لا يمر في الكرة الماضية، استعادة ولكن لا زالت بحوزة عناصر فريق نادي أربيل. والتمرير، عودة إيلونغا إلى الخارج، تحولت إلى رمية جانبية، تصل إلى رمية جانبية لصالح فريق نادي الكهرباء الذي لا زال يهاجم، يحاول، يتقدم، يبحث وينطلق، وفي النهاية عند سيرهانج أيضا له نصيب من هذا الانتصار. سيرهانج أيضا له نصيب من تحقيق النقاط الثلاث في هذا اليوم بتألق، وقام بعديد تصديات والمتابعات التي تدلل على خبرة هذا الحارس في حماية المرمى لسنوات مع الأندية التي مثلها، خاصة فريق نادي أربيل. ونحن نتحدث عن 4 ألقاب حصدها في قلعة الإمبراطور. في وسط الملعب تصل الكرة من جديد، منافسات مستمرة وقوية في دور النجوم، في انطلاقة قوية شهدها الأسبوع الأول، سيطرة التعادل على مباراة الزوراء والميناء، التعادل السلبي، وأيضا التعادل 1-1 على مباراة القرمة والموصل، وأيضا الانتصار لفريق نادي ديال 2-1 على الطلبة، وانتصار لزاخو على الوافد الجديد نادي غازي الشمال. هذه نتائج يوم أمس، ولكن أول الأيام يوم الجمعة يوم الافتتاح، والتعادل المثير بين نادي نوروز المستضيف وحامل اللقب فريق نادي القوة الجوية ب3 أهداف لكل فريق، والانتصار لفريق نادي النفط المتصدر بثنائية على حساب نادي الكرخ في ملعب الزوراء، والتعادل السلبي غيم على أحداث مباراة نفط ميسان والوافد الجديد نادي جولان في ملعب ميسان. ومباراة واحدة انقضت اليوم غيم فيها التعادل على أحداثها بين دهوك والغراف بهدف لمثله، والآن الشرطة لا زال متقدما في ملعبه على حساب الوافد الجديد نادي كربلاء العميد العائد إلى دور النجوم. والآن يتقدم صاحب الميدان في هذه الموقعة نادي أربيل بثنائية منذ شوط المباراة الأول والنصف الساعة الأولى من شوط المباراة الأول. عودة من جديد، كرة بالراس تصل لفائدة نادي الكهرباء، مراوغة، تقدم إلى الأمام، صافرة تأتي وخطأ لمصلحة الكهرباء. آخر مواجهتين بين الفريقين انتهتا بالتعادل الموسم الماضي، تعادل 0-0 والتعادل 2-2، بينما آخر انتصار كان من نصيب نادي الكهرباء 3-1 في الموسم قبل الماضي.
سجل أحمد عايد ومحمد سويعيد ووقع رمضان ثلاثية الكهرباء، وسجل هدف نادي أربيل الوحيد اللاعب كيلان لقمان. عودة من جديد، سجاد خليل، تمريرة في وسط الميدان، ثامر الصالحي باتجاه عباس قاسم، عباس قاسم بعد ذلك التمرير لعلي مهدي، علي مهدي يبحث عن الحلول، حسن أحمد أيضا بدورة يبحث عن الحلول، ولا زال حتى الآن يدفع بالتغييرات والأوراق التي يتمنى أن تحدث التأثير والتغيير في واقع أداء الفريق. عودة من جديد تصل في وسط الملعب لفريق نادي الكهرباء. آخر انتصار لنادي أربيل كان في الموسم قبل الماضي، الانتصار 4-3 لفريق نادي أربيل في موسم 24-25 على هذا الملعب في 11 كانون الأول. سجل مصطفى قابيل وستيفن منصور وكولن أندرسون وشيكو كريم، وقاب قوسين من صنع ريمونتادا فريق نادي الكهرباء، ولكن لم تثمر عن شيء. سجل الكهرباء محمد زامل من علامة الجزاء، واللاعب النيجيري كريستيان بياكبار واللاعب حسين جاسم. المباراة التي شهدت طرد اللاعب علي خالد من فريق نادي الكهرباء. هذا كان آخر انتصار لنادي أربيل قبل 3 مواجهات جمعت الفريقين. مباراة انتهت بالانتصار لفريق الكهرباء، ومواجهتين انتهت بالتعادل. أكبر انتصار لفريق نادي أربيل سجل في تاريخ المواجهات المباشرة بين الفريقين كان بنتيجة 6-0 في موسم 2008-2009 في 13 آذار 2008. محاولة متابعة من جانب الدفاع في 13 آذار 2009 سداسية، سجل أحمد صلاح 3 أهداف، ودلدار إبراهيم سجل هدفين، وعلي منصور سجل هدف أيضا. ومن أكبر الانتصارات أيضا 5-3 في موسم 2012-2013 و4-3 في موسم 24-25. أبرز ما جاء في أرقام وإحصائيات المواجهات المباشرة بين الفريقين، بينما أجواء الصخب القلب النابض واللاعب رقم 12. الجمهور هنا كما شاهدتم سادتي الكرام تعبيرات لغوية ترسخ الولاء، توصل رسائل نعم الانتماء والحب لهذا الفريق حتى الآن سادتي الكرام. أجواء جماهيرية رائعة في ملعب فرانسو حريري حتى الآن تصنع أنصار وجماهير فريق نادي أربيل في جماهيرية نعم متافات جماهيرية حماسية مبهرة هنا، حيث تطفي هتافات الأهازيج ولوحات التشجيع في المدرجات طابعا فريدا من نوعه يعكس شغف الجمهور الرياضي وحبه الكبير لفريق نادي أربيل. يغادر اللاعب سجاد خليل ويشارك اللاعب أدهم قيس يشارك في هذه اللحظات، بينما العرضية والمتابعة طالت الكرة عند حارس المرمى تؤمن في النهاية. اللاعب أدهم قيس 23 سنة للاعب أدهم قيس يشارك في هذه اللحظات. محاولة وتمرير إلى الأمام وصلت عند حارس المرمى. من الأسماء التي تدرجت من الفئات العمرية لفريق نادي الكهرباء اللاعب أدهم قيس، مثلا أيضا منتخب الناشئين
إذا أكو حزير يغادر في هذه اللحظات صاحب الهدف الثاني والرائع الذي يذكرنا من هناك من خلاله بتصوير وتوثيق لهدف رائع وخالد وتاريخي لأكو حزير في هذا الموسم. أول أهدافه ومن أجمل أهداف هذا الموسم، استقبال رائع وتثبيت للكرة وتصويب متقن وبدقة عالية تسكن شباك الحارس أمجد رحيم، معلنة عن هدف ثاني لفريق نادي أربيل. بزار مهدي يشارك في هذه اللحظات، تمريرة أمامية متابعة من جانب الدفاع، أدهم قيس الوافد الجديد والاسم اللامع والقادم بقوة في سماء الكرة العراقية، بكل تأكيد اسم يستحق المتابعة، الذي لعب الفئات العمرية لأندية الشرطة والكهرباء، وأيضا مثل منتخب الناشئين من قبل. لؤي صلاح من هناك والتوجيهات من أجل الثبات على المستوى والاحتفاظ بأكبر عدد من الدقائق، نعم بنظافة الشباك والحفاظ على هكذا انسجام وهكذا توجيهات وهكذا تنفيذ لما يطلب منهم المدرب. تحدث عن لاعبي فريق نادي الكهرباء والانسجام، أو نادي أربيل سابقا للكهرباء، كما ذكرنا بأنه درب الكهرباء في فترة ماضية المدرب لؤي صلاح. أيضا نادي الميناء أيضا، ونادي أربيل أيضا درب الفريق في فترة قصيرة جدا، تقريبا 3 أشهر من فبراير وحتى مايو 2021. لكن لم تكن الفترة التي قاد بها فريق نادي أربيل الفترة الأولى بذاك النجاح الكبير. درب القوة الجوية، نفط الوسط والكهرباء وأربيل والميناء والزوراء، أقطاب الكرة العراقية مثلها ودربها المدرب لؤي صلاح، والآن يسعى لطريق التتويج. إنه وقت التتويج. درب الأقطاب للكرة العراقية ولكن لم يتوج معها، توج معها كلاعب، ولكن يريد ويسعى التتويج كمدرب، كقائد وجالس على كرسي التدريب، يصنع الإنجاز كمدرب. عودة من جديد في وسط الملعب، تقدم إلى الأمام، متابعة، الاستقبال والتحضير لم يكن ناجحا. عودة من جديد في وسط الملعب، تمريرة أمامية، محاولة للهجوم، للانطلاق، للمرور، ولكن استعادة وصافرة وخطأ. الصالحي تمريرة سريعة، نقلة على اليمين عن طريق علي مهدي مجددا، تصل الكرة إلى الأمام لمصلحة فريق نادي الكهرباء، ولكن متابعة من جانب هينونغا تابعها إلى خارج أرضية الملعب، تحولت إلى رمية جانبية. تصل الكرة من جديد عند فريق نادي الكهرباء. عباس قاسم لعلي مهدي، عباس قاسم من جديد. حتى الآن هذه الصور الرائعة، هذه الصور التي تدلل على عشق الشعار والدعم المستمر لفريق نادي أربيل ورغبة الجماهير بعودة الفريق إلى سكة البطولات ومنصات التتويج. تتفاءل الجماهير مع كل انطلاقة موسم مع فريق نادي أربيل، ولا زالت حتى الآن عودة من جديد في وسط الملعب، محاولة من صحة فريق نادي كهرباء. سير نجم تمريرة، سلام رومي الأكوا، تمريرة عن طريق أحمد أياد ومحمد خالد، والمتابعة من إينونغا إلى الأمام، وصلت وعادت، وكرة على الجهة اليسار، تمريرة لعباس قاسم، أدهم قيس، من جديد تصل في وسط الملعب. علي مهدي لم تصل كرته الماضية، عودة من جديد، قطعت وعادت عن طريق علي صادق يحاول تمريرة لمحمد خالد، ثنائي الوافد الجديد هنا في
قلعة أربيل. وهنا في هذه المباراة في أول اللمسات بقميص الفريق، عودة من جديد في وسط الملعب. مباراة قوية لما تشهد الهدوء. غابت نعم الفرص الخطيرة، ولكن الرغبة كانت مستمرة حتى الآن، حتى لم يكن هناك توقف في المباراة كثير. هذا يدلل على الرتم المتصاعد للمباراة والرغبة لدى الفريقين بتحقيق أفضل العروض وأفضل النتائج. تمريرة محمد خالد، هذه الكرة الماضية، عودة من جديد، محاولة مجددا والتمرير، عملية الاستلام، محاولة وعودة. عباس قاسم، عباس ينتظر، عباس من جديد، عباس يعاود في وسط الملعب، تمرير إلى الأمام، محاولة استعادة ولكن إلى خارج أرضية الملعب، تحولت بعد ذلك إلى رمية جانبية لمصلحة فريق نادي الكهرباء. لعباس قاسم من جديد، سنوات مميزة مع النوارس لعباس قاسم ومع القرمة أيضا، قادم من نادي القرمة، مثل أيضا زاخو، أمانة بغداد، الطلبة، أيضا فترة من الفترات احترف في الملاعب الإيرانية مع نادي نفط عبادان. تعود الكرة من جديد، تمريرة، استعادة وقطع من جانب علي الصادق، تمرير على الجهة اليسار إلى الأمام، عودة كريستوفر جون، كريستوفر جون، كريستوفر يفتش، يعود ويمرر لعلي صادق، الذي مثل الزوراء من قبل، علي صادق وكريستوفر جون. تعود الكرة من جديد في وسط الملعب، الدقيقة الأخيرة من الوقت الأصلي سادة الكرام والمتابعين. الشوط أول من هنا، الله، ولكن أمجد يتصدى في لحظات. قلنا بأن الشوط أو فيها أن الشوط أول دفعت فيه المباراة بكامل مفاتيحها وأسرارها، وأيضا شاهدنا فيها بوادر الفريق الذي سيحقق الانتصار. غابت الأهداف في الشوط الثاني، ولكن حضرت الفرص والرغبة. هذه الكرة والمحاولة، ولكن يتصدى أمجد رحيم، يتصدى، يتألق أمجد رحيم في هذه اللحظات. 3 دقائق كوقت محتسب بدلا للضائع، بطاقة صفراء للاعب بزار مهدي بسبب هذا التدخل. إذا تنتهي بهذه المباراة الجولة الأولى من دور النجوم، جولة شهدت إثارة ومتعة. حتى الآن 5 انتصارات شهدت هذه المباراة أو الجولة، و5 تعادلات. خمس تعادلات و5 انتصارات. مباراة نادي أربيل القادمة سيستضيف فيها القوة الجوية على هذا الملعب، مباراة واختبار صعب للؤي صلاح أمام البطل نادي القوة الجوية. محاولة عرضية متابعة من جانب الدفاع، ومن هناك إعادة للتنفيذ. إذن مباراة قادمة لنادي أربيل على ملعبه. هنا سيبقى لينتظر نادي القوة الجوية في يوم الجمعة القادم في 21 آب في تمام الساعة 9 في ثاني أيام الجولة الثانية على هذا الملعب. يستضيف حامل اللقب القوة الجوية في قمة مرتقبة بين الإمبراطور والصقور، بينما أحمد عايد على تنفيذ الكرة الثابتة، ترسل عالية، محاولة بالراس، الله، أي تصدي يا سرهند، تصدي من ذكريات طريق الأمجاد، تصدي من ذكريات الذهب والأيام الخالدة والأيام الرائعة. يتألق، يتصدى سرهنج، إنه الذهب الذي لا يزدأ، إنه المعدن الذي لا يزدأ، إنه الحرس القديم والمخضرم والقائد لكتيبة الإمبراطور، قائدا للقلعة الصفراء، إنه سرهنج. يتألق الخبير وأيضا العميد لنجوم الدوري، يتصدى سرهنج، يتألق سرهنج. إذا مفاتيح الانتصار ليست فقط بأقدام من سجل، بل أيضا بقفازات من تصدى، من دافع، من حمل عرين. إنه سرهنج محسن الذي يتصدى ويتألق، ولا زال حتى الآن يقدم
أفضل المستويات. مباراة نادي الكهرباء القادمة سينزل فيها ضيفا على غازي الشمال الوافد الجديد في افتتاح الجولة القادمة في 20 آب في يوم الخميس. في وسط الملعب تمرير للأمام، أين التصدي؟ أين إعادة اللقطة الرائعة؟ وكأنها هدف، وكأنها نعم نقاط 3. هكذا تصديات لسرهند، وهكذا سادة الكرام والمتابعين في كل مكان صافرة الدكتور أحمد كاظم تعلن عن نهاية شوط المباراة الثاني ونهاية اللقاء بانتصار نادي أربيل بثنائية نظيفة في مباراة رائعة يبدأ بها الإمبراطور حملة استعادة اللقب إلى الخزائن، ونادي الكهرباء يسقط في أول مباريات. سادتي الكرام والمتابعين، كنت معكم أنا عباس هادي معلقا وواصفا على أحداث هذه المواجهة. نرجو أن تكونوا قد استمتعتم طيلة دقائق هذه الموقعة، على أمل اللقاء في مواعيد أخرى. دمتم بخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.